السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ ان شاء الله انا هعمل لكم شوية لحمة روعة. انت عندك لحمة حمرا زي دي اهي كده وما فيهاش حتة سمين، هنعمل ايه؟ طبعا الجزار بيديك حتة سمين. انا قطعت البصلاية اهي وحطيتها وحطيت فيها الحتت اللي هي السمين عشان تعمل لي شوربة، وحطيت لها البصلة وملح وفلفل وتقلبيها شويه كده زي ما انتم شايفين كده اهي. انا حاطاها بقى لها شويه، يعني قلبتها كده لحد ما البصله بدات ايه تاخد صفار تدبل كده، واروح ماسكه اللحمه واسمي الله كده ونقول بسم الله، احطها عليها زي ما انتم شايفين كده. تطلع لك اللحمه هتبقى جميله جدا، طعمها حلو جدا وتعمل لك شوربه حلوه قوي. افضل اقلبها شويه كده. مش هقول لكم بقى على ريحه ريحه جدا ما شاء الله. دي اللحمه دي اسمها لحمه بصل، بتبقى طعمها جميل جدا، وبتحط لها منها تعمل لك شوربه ومنها بيبقى طعمها حلو جدا. فانت ما بتكتريش الميه عليها لان ايه بيخلي طعم، يعني بتاخدي منها شويه شوربه وبتبقى طعمها فعلا جميل جدا. شوحتها مع البصل ومع حته الدهون اهي، بصوا الحته السمينه دي شوحتها معايا زي ما انتم شايفين كده، وهسيبها شويه وبعد كده احط لها الميه. بصوا يا حبايبي اهي اللحمه بسم الله ما شاء الله اللي انا عملتها لكم دي ام بصل اهي، ودي اخدت منها الشوربه دي اهي عشان ايه هسقي بيها المحشي. بصوا ما شاء الله شويه شوربه ما شاء الله عليهم. بصوا بقى انا عامله حله محشي ورق كرنب. بصوا بسم الله ما شاء الله، عشان النهارده ان شاء الله ايه هنعمل المحشي ده جنب اللحمه اللي هي ام بصل. وهي الشوربه اهي اهي هحطها بقى تستوي ان شاء الله. بصوا يا حبايبي ما شاء الله حطينا الشوربه ونحط بقى المحشي يستوي. بصوا بقى يا حبايبي ادي المحشي استوى اهو، هوريه لكم اهو. بصوا بسم الله الرحمن الرحيم. اللحمه ام بصل اهي بالشوربه، بصوا ما شاء الله. بصوا بقى الريحه يا جماعه والطعم مش هقول لكم، يعني ما شاء الله عليها. بصوا بسم الله ما شاء الله. وتعالوا بقى اتغدوا معانا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.